اللهم إني توكلت عليك فأعني ووفقني واجبر خاطري جبرا أنت وليه. يا رب أدعوك بعزتك وجلالك ألا تصعب لي حاجة، ولا تعظم علي أمرا، ولا تحن لي قامة، ولا تفضح لي سرا، ولا تكسر لي ظهرا. اللهم اجعل دعواتنا لا ترد، وهب لنا رزقا لا يعد، وافتح لنا بابا للجنة لا يسد، واحشرنا في زمرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.